الولاد، احسن عرض شفته في حياتي. اللاعبين over 717 الكل هبطوهم لنا بشكل مجاني. تنجم تاخذ اكثر من لاعب اذا كانت عندك لاعبين برشا وفلوس برشا، عادي الولاد. والله راهي فكرة طيارة. ثم ميسي، ثم رونالدو، ثم خوليت، ثم فيرجيل فان دايك، ثم كيليان مبابي، ثم ايرلينغ هالاند متاع تو، ثم ديكلان رايس، فرناندو توريس، ثم برشا برشا الولاد. حتى over 116 هبطوها لنا الولاد، مش مشكلة. يلزمكم ما تفلتوش العرض. انا واحد من الناس بديت من تو نجملهم معناها، وان شاء الله تكونوا ما تدعموا في محتوايا الولاد، وما تنسوش اللايك والاشتراك. وانا نصحتكم ومع اللقاء. كان معكم اخوكم عمر.